Thank you, Lara, for receiving us in your office. You're welcome. I have a question. Many people leave this country or want to leave this country. You decided to stay here. Can you explain us why? أنا بالتأكيد مو فقط أنه أرغب بالبقاء هنا، لكن هذا انتمائي، هذا مبدئي. أنا تربيت في هذا البلد وفي هذه الأرض. أي إنسان عاش في أي بقعة من الأرض لازم يكون عنده انتماء إلى الأرض اللي عاش فيها. اليوم اللي مهاجرين إلى الخارج بالتأكيد عندهم انتماء، لكن ظروف قصرية مرت بهم خلتهم أنه يهاجرون. بالنسبة لي هاي الظروف أنا أتحداها، ولهذا بقيت في القوش وفي بلدي، وما حبيت أغادره ولا أرغب أو أفكر بأنه أغادر هذه الأرض. لحد الآن ما عندي أي فكرة للهجرة أو مغادرة هذه الأرض للعيش في مكان آخر. لكن هذا ما يعني أنه كل الناس عندهم نفس الشيء، نفس الإرادة، نفس قوة التحمل. في ناس ما يقدرون يتحملون أو يتحدون هذا الموضوع اللي احنا نعيشه، لأنه فعلا احنا نعيش في ظروف صعبة جدا جدا لا نحسد عليها. فأكيد أنا أريد أبقى وأكمل حياتي وأساعد أنه أطور من أرضي وبلدي حتى يضاهي البلدان العالمية المتطورة. Okay. What need the people here that they stay or will stay here? What is the important thing they need? الناس محتاجين إلى السلام. السلام موجود في ناحية القوش، لكن في باقي الأماكن أكيد ما موجود السلام أو الأمان، فمحتاجين إلى السلام والأمان. السلام مو فقط أنه سلام واحد يقتل واحد، السلام الداخلي، أنه يكون عندنا سلام، نشعر في سلام داخلي، أن نكون نتقبل الآخر، نحب الآخر، ما أحبه لنفسي أحبه للآخرين. فهكذا راح يتحقق السلام. إذا تحقق السلام راح يتحقق البقاء، وراح يتحقق كثير من الأمور، بالإضافة إلى أنه بحاجة الناس إلى كثير من الخدمات ومصادر العيش، أي فرص عمل لتأمين عيشهم. فهذا هو ما يحتاج الناس للبقاء، لأنه إذا ما لقوها هنا أكيد راح يغادرون إلى بلد آخر للبحث عن فرص عمل، البحث عن الأمان، البحث أكيد عن الحياة الأفضل. Okay. What should we know in Germany is the biggest challenge, the biggest problem in your country? المشكلة الكبيرة لبلدنا هو انعدام الثقة ما بين الشعب والحكومة. فكل حكومة تجي كانت توعد الشعب بأنه راح يصير الأفضل، لكن كان يصطدم الشعب بأنه كان يرجع البلد إلى الوراء أكثر، فصار حالة انعدام الثقة. ما عدا هذا الفساد اللي صار في البلد، تفشي الفساد في عموم البلد من القمة إلى الأسفل إلى القاعدة. هذا أيضا مشكلة رئيسية في البلد، عدم تطبيق النظام وعدم تطبيق القوانين. لدينا قوانين تعنى بحقوق الإنسان، حقوق الإنسان قبل أي انتماء. إذا طبقت هذه القوانين أيضا راح نقدر نعالج النقطة الأولى اللي هي ماذا يحتاج الإنسان للبقاء هنا. فإذا إحنا نحتاج للمشكلة الرئيسية للبلد اللي هي أنه انعدام الثقة وعدم تطبيق القانون والنظام. Okay. On the other hand, which developments give you hope? What is happening? What gives you hope in your country or for your country? التطوير في بلدنا صار في حالة ركود، ما صار إنه البلد اتطور بكثير من المجالات، المجال العمراني، الصناعي، أي مجال، بعكس ما كان في السابق، في النظام السابق.
بقدر ما كان النظام السابق دكتاتوري وقمعي، اليوم الناس صاروا يقولون يا ريت على هذاك النظام ولا على هذا النظام، لأنه على الأقل قبل كان دا يصير تطور. يعني هاي صار احنا أكثر من 15 سنة ما انبنى ولا جسر. وين التطور في البلد؟ فأكيد احنا بحاجة لكل المجالات حتى نطور بلدنا. بلدنا ما عدا الموارد الطبيعية اللي عنده، غني بالموارد الطبيعية، عنده مورد اقتصادي كبير واللي هو السياحة، وإحنا هاملين غافلين عنه. فأكيد إذا طورنا السياحة راح يكون دليل على العمران والتحضر للبلد، واجهة حضارية راح يكون، فنقدر نطور بلدنا. لكن نحتاج إرادة وقوة إلهية حتى نقدر نغير من مسار الحكومات اللي موجودة في البلد. Okay. One last question. We see in your country that the different groups, the different minorities don't trust each other anymore. What can be the first step to overcome it, to improve the trust between the different people in this country? لازم هذا الشيء نبدي به من الأجيال الصغيرة، من الأطفال، لأنه انعدام الثقة صار مرض متفشي بين الجميع، صار الكل واحد ما يثق بالآخر. أكيد هم بسبب السياسات اللي إجت. احنا عندنا فد مشكلة انه كل تغيير نظام في العراق لازم يقتل ويبيد النظام السابق، يقتلعه حتى يأسس نظام جديد، بينما هذا الشيء ما نشوفه بالدول الغربية. فإذا الشعب يشوف للحكومة بأنه دائما أكو إبادات، أكو دماء لتغيير نظام معين، فالشعب همنا نفس الشيء راح يكون، نفس الثقافة راح تكون يمه، فلهذا ما راح يكون أكيد أكو ثقة. والمشكلة الأخرى لو زرعوا الطائفية يعني بعقول المواطنين، هاي الطائفية مرض خبيث يعني سريع الانتشار، انتشرت بسرعة كبيرة، فحتى نتخلص من عندها نحتاج وقت. لازم نزرع ثقافة المحبة وثقافة التعايش وتقبل الآخر. فأكيد لازم نبدي بيا الأطفال من خلال المناهج الدراسية، نعزز الثقة بين الناس من خلال ندوات حوارية، نشاطات. ممكن إنه بس أهم شيء المؤسسات التربوية والمؤسسات التربوية الاجتماعية اللي هي الدينية، كلهم على حدة، يعني المسيحيين والمسلمين والإيزيديين وكل الأديان اللي موجودة. بالإضافة إلى الموضوع الخطاب الديني، الخطاب الديني لازم أيضا يصير توحيد للخطاب الديني. مو اليوم مثلا نسمع أنه رجل دين لديانة معينة يتحدث بسوء عن ديانة أخرى، أو يعلن فتوى ضد ديانة أخرى بمثلا أعياد الميلاد، أنه يحرم أو يجرم تهنئة المسيحيين بمناسبة أعياد الميلاد ورأس السنة الميلادية. فكيف راح يكون المكون المسيحي راح يكون عنده ثقة بالمكون اللي أعلن فتوى ضده بهذا الموضوع؟ أكيد في اليوم الثاني من بعد هذه الفتوى أي واحد من هذه الديانة، من أتباع هذه الديانة، راح ينظر من قبل المسيحيين إلى بنظرة أخرى وعدم ثقة، لكون أنه هذا ممكن أنه يكون الأفكار في داخله أفكار مسمومة، أفكار عدائية ضد المسيحيين فيما يخص الأعياد والمناسبات. ممكن أنه يفجر نفسه، ممكن في العيد، في التجمع بالكنيسة، بالاحتفالات الدينية. فهاي مشكلة، فأكيد لازم التثقيف والتوعية والتربية. Great. Thanks a lot. Good luck for your work and be blessed. Thank you so much. You are welcome.